ليش جايبكم وادفع لكم فلوس؟ اشو تنظيف ما تنظفوا مثل الاوادم، والقهوة متروسه صراصير. لا والله انا ننظف زين، وزبور لزم كل سرسر سواتك. روحوا شوف التواليت، الوساخه واصل للسقف والصراصير تاسه المكان، حتى بالسماور مالت الشاي لقيت له الصراصير تطوف. ايش نسوي لهن يا ابو شوارب؟ من انا اقتل 10 ومنك يطلع لي 50 صرصر من البالوعه. ما علي يعني، اذا بعد شفت صرصر واحد بالقهوة ما راح انطيكم يوميتكم. خوش؟ عميد، انا عندي فكرة نقدر نقضي بها على كل الصراصير. اي نجيب عليهم اتوي مشلوبه. لا ولك، هاي صراصير مو جرذان. لا شنو تسوي؟ امشي وياي. زبور هاي التفاحة ابو بومبا وين لقيت؟ ولك هاي اسمها رمانة مو تفاحة. okay بس منين جبت؟ من سوق السلاح من مريدي، لقيتها ب5000، بس لان انا معملهم حسبولي اياها ب3000. يو شنو دا تسوي بيه؟ راح اشمرها بالبالوعة واسوي للصراصير انقراض جماعي. ومن يقول هالطريقة الشغل؟ هي اكيد تشتغل. يعني انت مسوي التجربة قبل؟ اوه كوما، يلا سد اذنك. 1 2 3 تكبير. الله اكبر. ولكم من الله لا يوفقكم، فجرتوا لي قهوة وقطعتوا رزقي. اهم شي ما بقى الصراصير. ادري ولكم ليش هيجي، مو هاي القهوة كانت لافتكم انتوا الاثنين، تاكلون تشربون وتنامون بيها، هسه وين راح تولون بعد؟ صدق زبور وين راح نسوي ولي بعد؟ وانا ايش مدريني؟ انا راح اعيش بلادي كجو التنفال مال ابو الزيدان. وانا راح اعيش بالخرابه مالت حج موفق. شنو هذا عمي؟ هذا طير الحر مالتي. طير الحر؟ هذا بومه يابا. لا ولك، هذا الطير الحر اشتريته من سلمان الاعور ب5 ملايين. 5 ملايين؟ اي، وبيومين راح تطلع فلوسه. شنو راح الشغلة بالبورصه لو شنو؟ لا ولك، هذا سلمان الاعور قال لي عليه هذا الطير اختصاصه تهده ويروح يجيب لك ذهب وحجاره نادرة. وش كم حجارة نادرة جايب لك ليه هسه؟ هذا بعده تحت التدريب وده يجيب بس حجارة عادية. يابا ما يخالف، تربي طيور تربي تماسيح، بس كون ما تجيب لنا طلايب من وراها. منو؟ انا عباسك، افتحوا لي الباب. شوفوا محمودي، انا وصلتني بضاعة امريكية واوروبية وتركية اشكال مال بشرة ومكياج وهالامور، فقلت استفتح بيك وابيع لك خوش كمية لان انت اختي الصغيرة وعزيزة علي. هاي بضاعتك بيها ضمان؟ ها؟ لا. لا تخلف الله عليك، ما نريد. انا جبت لام حمودي منتجات كورية درجة اولى وبضمان. وين احنا عندنا منتجات كورية بالعراق؟ بلي عندنا وكالة ميشا الرسمية، هاي الوكالة تحت اشراف السفارة الكورية بالعراق، عندهم فوق 1500 منتج لكافة الفئات العمرية، حتى منتجات للحوامل عندهم هم. منتجات للحوامل؟ هاي سالفة جديدة. ايش عبالك لعد؟ ها وكلها بسعر الاسواق الكورية. الو، ها فادي فتيلة شكو؟ استاذ عرفان مخابر. هسه راح ارجع للمكتب، انتظرني. ها هسه تريدون هاي البضاعة لو لا؟ لا ما اريدها. صوتي ردت افيدكم، تالي انتم طلعتوا من جماعة UBS. جماعة UBS منو؟ هاي فرقة كورية انتم ما تعرفوها. اسمهم BTS مو UBS. وانا ايش بدريني، خل اخذ غراضي وارجع للمكتب، انتم مو وجه نعمة. مرة اللخ من تجيب غراض من ميش عود نشتري منك. استاذ عرفان خابر وسأل عليك. وشيرد مني ما سألته؟ قال اكو كم واحد لازم نصفيهم ويريدك تدبر له قاتل محترف. القاتل المحترف سعود دوغ موجود، بس ما قال لك المن يريد يصفي. لا بس قال خلي القاتل المحترف يمر علي الخرابة حج موفق، وانا فهمه على التفاصيل. يلا سعود دوغ روح العرفان للخرابة، بس لا تفوت يمه الى ان تتأكد ان الشارع فارغ وما حد يشوفك. خوش؟